بصراحة أول ما شفت هاللون عرفت إنه كتير رح يلبق لك. بالمناسبة مبين عليكي متوترة، متوترة شوي ما هيك؟ بس كتير مبسوطة. شو يعني إجا؟ عم يفوت لجوا، جاي لعنا يعني؟ استنى، اسمعني شوي. ما هيك ما بدها تتزوجك، هي بتكرهك، ليش ما عم تفهم؟ يلا جيبوه، اشحطوه لعندي. اسمعوني منيح شو رح اقول وافهموا شو بدي اقلكن. يلي بيطلع بمهك رح ينضرب بنفس الطريقة. مهك الي وبس، مهك الي وبس.